أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا. سبحان الله. ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. سبحان الله، ما شاء الله. اللهم زد فزد. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. سبحان الله، ما شاء الله، أحسنت. إن ربك واسع المغفرة. الله. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. سبحان الله، ما شاء الله. أحسنت أحسنت، بارك الله في عمرك. هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. سبحان الله. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. سبحان الله، ما شاء الله. أحسنت أحسنت يا شيخ، بارك الله في صوتك، بارك الله في قراءتك، ما شاء الله. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. الله. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا
وأكدى عنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى. الله ما شاء الله أحسنت يا شيخ. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. ما شاء الله أحسنت. وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا أظلم وأطغى
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشاها فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا اقتربت الساعة وانشق القمر أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون وانشق القمر
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مدكر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فدعا ربه أني ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء
صدق